بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ولم يكن له كفوا أحد كفوا أحد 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 ولم يكن له كفوا أحد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم رحيم رحيم قل أعوذ برب الفلق আমার ঠোঁটের দিকে খেয়াল করতে হবে قل أعوذ برب الفلق